عندي testo. عندي testo. عندي testo. يبان لك الدراري تيكونوا رطبين؟ ترجع شويه. بالنسبة للدري ما خصش يكون رطيطب حيت ما كيجيش معاه. انا راجل وعندي تستوستيرون، عندي l'hypersexualité وانت عارفه هادشي، وهادو هما اربعة الحوايج اللي درتيهم غيكون عندك التستوستيرون طالع. تخيل معايا بان الجسم ديالك هو افخم سيارة كاينه في العالم. بطبيعة الحال ما غاديش دير لها l'essence ديالو من كسور افريقيا، وانما غتقلب على احسن ما كاين في السوق وتعطيه لها. هو راه خاصك تعامل الجسم ديالك. شنو هو احسن essence بالنسبة للجسم؟ الاكل. علاش كناكلو؟ الماكلة هي ال passeport ديالك اللي كتخليك تسافر العالم كامل، كل وجبة والفيزا ديالها. كتمشي للجابون باش تضرب سوشي، وكتمشي للطليان باش تضرب بيتزا، وكتمشي للسعودية باش تضرب الفلوس. سمحوا لي تلفت. اول حاجة بالنسبة لك انت كراجل اللي كتزيد لك في هرمون الذكورة واللي هي الماكلة الصحية، اللي يكونوا مجموعين فيها اربعة ديال العناصر: البروتينات، الكربوهيدرات، الدهون الصحية والفيتامينات. ثاني حاجة غتحتاجها هي multivitamines. الفيتامينات هي واحد الحاجة اللي مهمة بالنسبة لجسم الانسان، وانا كراجل كناخذ فيتامين زد، الزنك والمغنيسيوم وال B6. واخر حاجة اللي هي sport. sport عامة كتزيد من هرمون الذكورة بالنسبة للراجل. هادشي اللي غنمشيو نديرو دابا، شي séance ديال الفخاد. شتك بحال تقلبتي ودير واحد follow ما تنساش. يلا الشخوديه. الصراحة هاد l'hack squat فيها واحد المشكل، فاش كتهبط مزيان تفوت ديك 90 درجه كيضرك ال lombaire ديالك مع الصراحه. 2,000 years later. اش يبان لك في الدراري اللي تيكونوا رطبين؟ صراحة خصهم يترجلوا حيت ما بلانش دوك اللي رطيطبين شويه، خصكم ترجلوا. هو normalement داكشي ماشي هو اللي كيتحكم فيه، هو يقدر عنده شي مشكل داخلي. الهرمونات ديال الاستروجين، الاستروجين طالع. يعني ماشي هو اللي كيتحكم في داكشي، ولكن ترجلوا شويه. تبقاو مع البنات داكشي، شفت الحركات هادو الخبيثة شويه. الرجال كل اسبوع الدراري تستوستيرون، العضلة خصها تكبر. واش خدي حكمه العالم. حاجة يبان لك الدري ما تيكون صحيح، تيكون skinny؟ هو العضلات ما كيدلوش على الرجولة. الرجولة بوحدها والعضلات بوحدها. تقدر تلقى واحد musclé تبارك الله وكلشي وما تلقاش فيه الفعال ديال ما فيه ما فعال ما والو، وتقدر تلقى عاوتاني واحد ما فهمتي musclé ولكن اسكت اسكت. اش تيبان لك في الدراري اللي تيكونوا قيسهم الماء؟ اللوبيات اللوبيات. كاين مشكل في الهرمونات ولا شي حاجه. هرمونات انثويه. يقدر. بصراحة كيكونوا ظريفين من ناحية الظرافه، كيكونوا ظريفين. تيكونوا fidèles. كيكونوا تيكونوا ظريفين fidèles. الصراحه. دوك شحال انت كتريني بعدا؟ كنتريني 8 شهور. احسن مشكل تيعجبك في الدري؟ الظهر وال biceps وال chest. سخوديات. كان هذا هو الفيديو الاخر ديالنا. ما ننساش لي عجبكم الفيديو شي like، شي commentaire زوين، وما نساوش كل سبت وحد راه كاين فيديو، والفيديو الجاي غيكون العراضه ديال هادي. كيف راكم سخوديات؟ نشوفوا الفيديو الجاي. سخوديات بعدا.